تماما مثل أي مخلوق آخر، يمكنك أن تستشعر الخطر، ولديك هبة ثمينة وحارس داخلي ذكي مستعد لتحذيرك وإرشادك خلال المواقف الخطرة. ملخص كتاب هبة الخوف، إشارات النجاة التي تحمينا من العنف. تأليف غافن دي بيكر، بصوت يحيى محمود. كان الظلام قد حل عندما وصلت كيلي إلى باب المبنى تحمل أكواما من المشتريات. اقترب منها حينها شاب غريب يعرض عليها المساعدة في حمل الأغراض إلى الطابق الرابع حيث تقع شقتها. ترددت كيلي في البداية وفكرت في رفض مساعدته، لكنها غيرت رأيها سريعا، فالشاب يبدو مهذبا، وبعد أن وصل إلى باب الشقة طلب أن يدخل معها ليكمل معروفه. والصدمة كانت حين هجم عليها لاغتصابها. لكن إشارات الخطر لم تنتهي بذلك فحسب، إذ أشهر المجرم مسدسه في وجهها وطلب منها أن تلتزم الهدوء أثناء ذهابه إلى المطبخ، ووعدها بعدم قتلها، ولكن كيلي استجابت لحدسها. فعندما خرج المغتصب من الغرفة ليبحث عن أداة أكثر سرية من المسدس لقتلها، هربت كيلي من شقتها بهدوء، وهكذا كان قرار هروبها هو ما أنقذ حياتها ذلك اليوم. هذا ما يسمى بهبة الخوف، أي القدرة على التنبؤ بالعنف من حولنا، والتي علينا الاستجابة لها لا إثباطها، بتعلم قراءة إشارات الخطر ومعرفة كيف نستجيب لشعور الخوف الذي يحاول حمايتنا. الفصل الأول: التقاط إشارات الخطر عملية فطرية مشتركة بين البشر. إن تعلم الاستماع والتجاوب لإشارات الخطر وأولى علامات حوادث العنف لا يحتاج إلى دورة تعليمية مكثفة، فكلنا أفراد في أكاديمية الحياة التي وهبتنا مخزونا من التجارب والذكريات والقصص يؤهلنا إلى نيل شهادة التوقع الصحيح للخطر، لأننا البشر مشتركون في أكثر خصائصنا، وأهمها أننا جميعا قادرون على ارتكاب أفظع حوادث العنف التي نقرأ عنها عبر الإنترنت. وبقدر ما يحرجنا هذا الاعتراف فهو يؤهلنا لحماية أنفسنا. ومن أولى العلامات المشتركة بين المجرمين هي الماضي والطفولة، إذ إن أغلب المجرمين يصرحون بتعرضهم لشكل من أشكال العنف في طفولتهم، وهي علامة تتقوى بإشارات أخرى تصبح عاملا جوهريا في تكوين المجرم. أما إذا كنا عاجزين عن اكتشاف ماضي الشخص، فإن إشارات أخرى مثل نزعته نحو التهور وحاجته للسيطرة يمكن أن تكون ومضات خطر تضيء أمام أعيننا، ويجب حينها الانتباه إليها. فمثلا لنأخذ قصة كيلي ونستخرج منها بعض الإشارات التي التقطها حدسها، وذلك منذ بداية حوارها مع المعتدي، إذ استعمل صيغة الجمع ليعرض مساعدته من أجل طمأنتها، فجعلها ذلك تظن أنه شخص محب للخير يريد مساعدتها. وقد استقبلت كيلي هذه الصورة واستسلمت لتأثير سيطرته عليها، ولم تستمع لحدسها الذي أدرك أن لطف الشخص الغريب لا يعني أنه صالح بالضرورة، خصوصا أنه أصر على المساعدة وتجاهل أي رفض من اتجاهها، ووعدها أنه سيغادر بعدها سريعا. في الواقع كان الوعد غير المطلوب بالمغادرة سريعا هو انعكاس للشك الذي وقع في قلب كيلي، فقد لاحظ المجرم ترددها عندما رفضت المساعدة أكثر من مرة، لذلك قرر أن يطمئنها بعبارة أكثر وضوحا. والمفترض أن تتخذ الضحية هذا الوعد إشارة واضحة على الخطر. إضافة إلى ذلك هناك إشارتان أسميهما بالتنميط والقرض الربوي. فالتنميط أسلوب تلاعب من طرف المعتدي لتصنيف ضحيته وإحراجها، كأن يقول: تبدين من أولئك النساء اللاتي لا يتحدثن مع أمثالي، وهذا يجعل المرأة تتخذ موقفا دفاعيا لتنفي عن نفسها هذه التهمة. أما القرض الربوي فهو أن يعرض خدماته بشكل مبالغ فيه، ويوصل رسالة خفية للضحية أنها أصبحت مدينة له، وأنه من حقه أن تعوضه بتنازلها عن أشياء لا تتنازل عنها عادة. ولكن هذا يعني أن نجعل أي شخص نتعامل معه موضعا للتشكيك بناء على حدسنا؟ الفصل الثاني: قياس صحة التوقع يخضع لمعايير مدروسة. ينبغي التفريق هنا بين الحدس الفطري والتوقع الواعي الذي يخضع لأدوات قابلة للقياس والتعلم. ولتقييم مدى صحة توقعنا أعتمد مع فريقي هنا بين الحدس الفطري والتوقع الواعي الذي يخضع لأدوات قابلة للقياس والتعلم. ولتقييم مدى صحة توقعنا أعتمد مع فريقي على آلية تضم 11 علامة وتدل على قدرة المراقب في عملية التوقع، وهي: أولا القابلية للقياس، أي هل يمكن قياس مدى الخطر الناتج عن الحادثة المتوقعة؟ ثانيا الأفضلية التي يحظى بها صاحب التوقع، أي أن يكون على مسافة كافية من الحدث مع أدوات مساعدة. ثالثا موعد الحدوث،
لأنه كلما كان الموعد أقرب كان التوقع أدق. رابعاً، السياق، وذلك بملاحظة زمن ومكان الحدث وطبيعة العلاقة بين أطراف الحدث. خامساً، علامات ما قبل الحادثة. أما العلامة السادسة فتتمثل في خبرة صاحب التوقع التي يكون قد اكتسبها من توقعات سابقة صحيحة أو خاطئة. وسابع العلامات يكمن في القابلية للمقارنة مع حوادث سابقة. وفيما يخص العلامة الثامنة فهي موضوعية المراقب ومدى انفصاله عن الحدث. أما العلامة التاسعة فهي الاهتمام الذي يوليه المراقب للحادثة والأدوات التي يسخرها لدراستها. عاشراً، قابلية الحادثة للتجريب والمحاكاة قبل وقوعها. وأخيراً، المعرفة ذات الصلة بموضوع الحادثة. والآن بعد أن تعرفت على كيفية الحكم على صحة توقعك، كيف لك أن تتعامل مع مصدر التهديد المتوقع، وخصوصاً إذا كنت تستلم رسائل تفيد صراحة بالتهديد؟ اقتباس: الشخصيات العامة الذين يتجاهلون الرسائل المزعجة بدعوى أنها لا تحمل تهديداً يفوتون على أنفسهم فرصة التقاط إشارات خطر لاحقة. الفصل الثالث: التمييز بين أشكال خطابات التهديد ضروري للتعامل الصحيح مع المهدد. تعد رسائل التهديد بالقتل والأذى من أكثر ما يرعب الناس، ولكنني أرى أن السياق الذي يحيط بالتهديد أهم وأخطر من المحتوى نفسه. تخيل أن سيدة تتلقى اتصالاً هاتفياً يبدأ ب: مرحباً عزيزتي، هذا أنا. في سياق عادي يمكننا أن نتوقع أنه اتصال من شخص مقرب، لكن الجملة وحدها تعد تهديداً إذا قيلت من طرف زوج سابق لن تنتهي الأمور معه بشكل ودي. وفي كل الأحوال ينبغي التأكد من أن التهديد حقيقي، والذي هو تعبير عن نية لإلحاق الأذى بالضحية بشكل غير مشروط. أما إذا احتوت عبارة التهديد على أسلوب للشرط: إذا لم تفعل كذا سأفعل بك كذا، فهذا مجرد أسلوب تلاعب نفسي يستعمله صاحب التهديد للحصول على ما يريده. فالمعتدي لا يشترط شيئاً في مقابل كف أذاه، لأنه لا يرى بديلاً عن العنف. ومن أبرز أشكال التخويف المشروط هو الابتزاز، وذلك بأن يهدد المعتدي بإلحاق الأذى الجسدي أو المعنوي إذا لم يحصل على خدمة أو مبلغ مالي من ضحيته. وبرأيي إن أفضل طريقة للتعامل مع المبتز هو إقناعه أن ما يهددك به لا يشكل خطراً عليك، فلا تكن مضطراً حينها للاستسلام لشروطه. من ناحية أخرى هناك شكل آخر أخف من أشكال التهديد، هو الإلحاح والاستمرار في إرسال خطابات مستفزة قد تتحول إلى ابتزاز وربما إلى حوادث عنف. ينتشر هذا النوع من الإلحاح بين شخصين جمعتهما علاقة منتهية، زواج أو حب أو صداقة أو إعجاب أو علاقة مدير بموظفيه. وقد تكون العلاقة قد تأسست في بداية الأمر من أحد الطرفين دون الثاني، كما يعرف عن التحرشات التي يتعرض لها المشاهير من طرف معجبيهم المهووسين. لقد تعاملت مع الكثير من هذه القضايا، وأستطيع القول إن أفضل طريقة لمواجهة الأشخاص المزعجين هو تجاهلهم. كما أن أخطر ما يمكن فعله هو الإبقاء على قدر ولو ضئيل من التواصل معهم بالرد على خطاباتهم أو طلب الشرطة لتحذيرهم وإيقافهم. فمهما كانت قوة المؤسسات الأمنية وأجهزة الشرطة فإنها تبقى غير قادرة على إيقاف المعتدي، تماماً كما يحدث مع حالات العنف المنزلي. الفصل الرابع: التقاط إشارات ما قبل الحادثة عامل رئيس للوقاية من خطر العنف. رغم أن مصطلح العنف المنزلي يشمل أشكالاً مختلفة من العنف، إلا أن عنف الزوج ضد زوجته هو أبرزها. إنه عنف متدرج يبدأ بإهانات لفظية ومعنوية مروراً بالضرب والتعذيب الجسدي، إلى أن يصل إلى النهاية المؤلمة: القتل الخطأ تحت تأثير الكحول أو المخدرات، أو حتى القتل العمد. وما يزيد الوضع خطورة هو الاعتقاد السائد بأنه ليس كل من يضرب زوجته فإنه سيقتلها يوماً. هذا صحيح، لولا أنني هنا أتحدث عن ضرورة التقاط إشارات الخطر في وقت مبكر. ولا شك أن مراحل العنف الأولى هي إشارة صارخة. في الواقع يمكن للمرأة أن تلتقط إشارات الخطر في الرجل الذي تختاره لعلاقة زواج أو حب منذ الأيام الأولى للقائه. فما سميته من قبل بعلامات ما قبل الحادثة تشمل شعور المرأة الحدسية كونها في خطر بالقرب من أحدهم. ومن هذه العلامات محاولة الرجل تسريع وتيرة العلاقة بينهما، أو النزوع إلى حل المشاكل عن طريق التخويف والتهديد. ولكن كل هذه الإشارات لا تكون فعالة إذا قررت الزوجة بوعي أو بدونه أن تبقى مع الزوج المؤذي. لكن أتعلم إن لهذا العنف آثاراً لا تقتصر على الزوجة فحسب، وإنما أطفالها أيضاً. وخير مثال على ذلك ما حدث مع جيمس. اقتباس: تماماً مثل الطفل الذي يتعرض للضرب باستمرار، تشعر الزوجة المعنفة بالارتياح بعد انتهاء الحادثة. الفصل الخامس:
الإهمال يحول الأطفال إلى مجرمين ويسبب الرعب في المجتمع. نشأ جيمس فانس مولعا بأغاني الميتال، وهي إحدى أنواع الأغاني التي تحمل محتوى عنيفا. وتقاسم هذا الولع فيما بعد مع صديقه راي، إلى أن قررا يوما أن يقوما بشيء كبير وسيء جدا كتقليد لا واع لكلمات الأغاني التي يسمعانها. وفي إحدى ليالي أعياد آخر السنة، اكتشف أفراد كنيسة القديس أوغسطين في ولاية نيفادا الأمريكية جسدين ممددين على الأرض. كان راي ميتا، وجيمس يعاني من إصابات بليغة بعد أن قام كل منهما بإطلاق الرصاص على نفسه. عاش جيمس 3 سنوات أخرى قبل أن يرحل هو الآخر، ويخلق حالة رعب وسخط شديد من تأثير نجوم هذه الأغاني وكلماتها على المراهقين. أثناء فترة التحقيق، أدركت أن جيمس وصديقه لم يخططا لإنهاء حياتيهما، وإنما كان الهدف هو الحصول على بعض الإثارة. وقد حدث ذلك رغم أن علامات ما قبل الحادثة الواضحة شملت أعراض إدمان على الكحول والمخدرات والولع بالعنف والأسلحة، مع نقص أو انعدام الأمان والرعاية العاطفية في ظل الأسرة. وهي إشارات لا يمكن أن تخطئ في توقع عمل عنف بهذا الصدى. لابد أن هذه القصص أثارت الخوف في نفسك، لذا أكمل لتميز الفرق بين الخوف الحقيقي الذي يستلزم فعلا وقائيا وما سواه. الفصل السادس: الخوف الحقيقي مرتبط بدافع البقاء، وما دون ذلك لا يعد خوفا. أريد الآن أن أشرح الفرق بين الخوف الحقيقي الذي أعتبره هبة وبين أشكال الخوف الأخرى التي اصطنعناها لأنفسنا، وذلك لأن العيش في ترقب دائم يسبب تبلدا للحدس، ويفقد الشخص القدرة الفطرية على استشعار الخطر الحقيقي، إذ أسمي هذا الترقب المستمر توترا أو قلقا. وفي العادة أعتمد على قاعدتين تهدئان التوتر والقلق. الأولى هي أن الخوف من أمر ما دليل على أنه لم يحدث بعد، وأن الوقت لا يزال متاحا للنجاة. والقاعدة الثانية هي أننا لا نخاف الشخص أو الموقف بعينه، وإنما نخاف مما يسببه لنا هذا الشخص أو ما يؤدي إليه هذا الموقف. لذلك أحب أخيرا أن أذكرك أن العنف ليس حادثا عشوائيا أو مفاجئا. وأترك بين يديك استراتيجية لتقدير هبة الخوف. إذا شعرت بالخوف استمع، إذا لم تكن خائفا لا تتصنع الخوف، وإذا وجدت نفسك قلقا اكتشف السبب. فقرة بارزة من الكتاب. أظهرت الدراسات أن أقرب أنواع الخوف إلى الخوف من الموت هو الخوف من التحدث أمام الجمهور. لماذا قد يشعر شخص ما بخوف عميق من التحدث أمام الجمهور وهو خطر بعيد جدا عن الموت؟ لأن الأمر ليس كما يبدو عليه. فالذين يخشون التحدث أمام الجمهور يخشون في الواقع فقدان الهوية المرتبطة بالأداء السيء، وهذا متجذر بقوة في احتياجاتنا البشرية للبقاء أحياء. الخاتمة. يعتقد الكثيرون أن ما طرحته هنا هو مجرد تخمين عشوائي قد ينجح أحيانا، ولكنه ليس أكثر من حظ سعيد. لكنني أصر أنه حدس داخلي ناتج عن عملية معرفية تقوم بها أدمغتنا بعد التقاط الإشارات اللازمة ومعالجتها مع الخبرات المتراكمة. إنها عملية سريعة تنطلق دون توقف لإعادة تقييم المعطيات. فحين تلتقط العين إشارات مثل ردود الفعل غير المعتادة وحركة الجسم المضطربة، لا يتيح الدماغ للشخص الفرصة لتحليل الموقف والبحث عن سبب هذا الانزعاج، ويظهر ذلك في الصوت الداخلي الذي نسمعه بوضوح في مختلف مواقف الخطر. وهنا تتمثل هبة الخوف التي نتميز جميعنا بامتلاكها، ولكن ما علينا إلا أن نفعلها ونتخذ ردة الفعل المناسبة تجاهها.